النهارده هنعمل لكم شوب تور نتفرج على الورشه عندي طالما الموضوع فيه قاعده في البيت كتير. اول حاجه طبعا السقف بالنسبه لي مهمه قوي في الورشه، عشان انا بقعد زهقان كتير، فمعظم الوقت بقعد اتفرج على السقف واعلق عليه حاجات لما اكون مش لاقي حاجه اعملها في الورشه. فبصه بسرعه كده. طب نرجع بقى. اول حاجه دي الحاجه بتاعت الفينشنج بتاعتي من اول كل الزيوت. عندي دولاب تاني بره اكبر عشان الدولاب طبعا ده هنا ما يكفيش، فعندي دولاب خارجي كده. اول حاجه الورشه 4 متر في 3 متر، بقى لها 3 سنين معايا، يعني بجمع في الحاجه طبعا مش اشتريتهاش في يوم واحد. فدي حاجات الفينشنج. معظم الغيره تايب بوند ده احسن غيره في العالم متهيألي. الوود فيلر، الحاجات اللي هي بصلح بيها المصايب اللي انا بعملها وانا شغال. السلاح ده هو طبعا ما كانش ليه عندي اي لازمه، لان ده 24 سن، ولما يكون فيه 24 سن معنى كده ان هو ما اقدرش اقص بيه مثلا البلاي وود او الالواح المضغوطه، بيقطع معايا، عايز خشب بالطول يعني، فيفضل ان انا اشتغل بيه بالطريقه دي. ليه بقى؟ نقفل الباب ونكمل. اول حاجه عندي هنا دي كنت عملت عليها فيديو، هحط لكم اللينك. دي بلينر دي بتمسح الخشب، بتشيل منه التخانه، مكنه التخانه بيسموها. من احسن الحاجات اللي لقيتها بصراحه، ممكن تتحط عندي صغيره، نوعها ماكيتا. نفس الشيء عندي الحته دي بحط فيها الازاميل بتاعتي، معظمهم بحميه بالمكن وبشتغل عليه. بنظف بيه الخشب برضو الغلطات اللي انا بعملها. هنا عندي المسامير اللي بحتاجها في الديلي يوز، وبصراحة بتنفعني جدا المكان هنا. ده بعض الغيرة الزيادة. الجوانتيات طبعا لا غنى عنها في اي ورشة، عشان الواحد ايديه ما تبوظش. طبعا اللي بيشتغل في الحاجات الخشب يا جماعه بيبقى صعب جدا ان هو يرمي خشب، بيبقى عنده نوع من انواع البخل ضد ان هو يرمي اي نوع خشب، فكل الحتت الصغيره دي سايلها. عندي بعض الكلامبات اللي هنا. الكلامبات دهيت معظمها لا لسه اخر حاجه اجيبها مؤخرا. الكلامبات دي لسه ما استخدمتهاش. عندي هنا الحمايه بتاعت الوش، الموضوع العينين الخشب ما ينطش في وشك ولا حاجه زي كده، زائد الريسبيريتور بينفعني برضو في موضوع الكورونا، واحجام مختلفه من المتر. هنا هنا عندي الرايوبي ده منشار شريط بانسو. مشكلته بس الوحيده ان هو صغير، وفي الفتره اللي جايه ان شاء الله ناوي ان انا اجدده او اجيب واحد اكبر. طبعا انا كل الحاجات الخشب اللي في الورشه هنا انا اللي عاملها مخصوص، وكلها على عجل عشان اقدر احرك الحاجه واشتغل، عشان الورشه صغيره جدا. فرايوبي ده ان شاء الله الخطوه الجايه هحاول ان انا اغيره واجيب واحد اكبر منه. لو حد عايز يسال يبقى يبعت لي تحت يعني عايز يسالني على اي حاجه بخصوص صغيره، وينفع في الحاجات الصغيره، انما عشان اقطع خشب او حاجات زي كده بيبقى صعب. نيجي هنا على هنا برضو انا اللي عامل الموضوع ده هو، وحاطط فيه معظم الريش او البنط اللي بحتاجها. نفس الشيء نفس الحاجه هنا اهوت برضو كلهم بحطهم. بحاول الموضوع في النجاره، انا شخص غير منظم خالص، بس عشان يعني اقدر ان انا تبقى هوايه، كان صعب جدا ان انا اشتغل في حاجه ما بتبقاش منظمه. ممكن اقعد ادور على حاجه هزهق وهسيب الموضوع وامشي. دي برضو الكراك جيك 5. كراك جيك 5 دهيت برضو هحط لكم لينك الفيديو كنت عامله عليه. دي من يعني احسن اختراعات للناس الهواة اللي زي حالاتي. وبحط شويه الخشب اللي انا بشتغل عليه، انواع الخشب مختلفه بقى. انا حاطط كل حاجه من ميبل، يعني عندي انواع كتيره بحاول ان انا
اشيلهم عشان انا بحب اعمل الحاجات الصغيره، عشان الحاجات الكبيره دي بتاخد مكان. زي ما انتم شايفين الورشه صغيره جدا. بعد كده عندي منشار الديسك ده هو 10 بوصه تقريبا حسب ما انا فاكر. والقصه كلها في المناشير يا جماعه، بنحاول ان احنا حتى لو جبنا منشار، ده منشار صيني، اهم حاجه ان انا بشتري سلاح جديد، لانه الاسلحه اللي بتيجي مع المنشار بيبقى بصراحه يعني زي قلته. انا جايب منشار هنا هو تقريبا 80 سنه، فبقدر اقطع عليه البلاي وود او الخشب المضغوط، وما يعني ما بينسلش معايا ويطلع يقطع الخشب. نفس الحاجه بالنسبه دي من اهم حاجات في الورشه، اللي هي المكنسه الكهربائيه، بشيل بيها تراب وبوصلها زي ما انتم شايفين هنا كده. انا بوصل دي باي حاجه اشتغل عليها. عندي هنا برضو انا بوريكم بس انه يعني في ورشه صغيره ممكن واحد يحط حاجات قد ايه. دي ترابيزه الراوتر انا برضو اللي عاملها، و لما بحتاج ان انا اشتغل عليها وفيها راوتر ثابت سايبه، بروح شايلها زي ما هي، حاططها على البنش وشغال عليها. فدي عاملها وما بتاخدش يعني حوالي يوم. نيجي نبص هنا بقى على المنشار. ده منشار دي وولت، بصراحة ممتاز. كان عندي واحد قبل كده، طبعا بجيب له كل الحاجة دهيت بتاعته، بالإضافة إن أنا عامل من تحت حاجة عشان لو محتاج إن أنا أطلع على طول، عشان القطاعة دهيت بشيلها وأحطها لو عايز أقطع حاجة، وبشيلها تحت هنا. بالاضافه طبعا ان انا كنت بكسل زمان ان انا اشتغل على لما بحب اشتغل انا عامل الموضوع ده عشان يبقى في السريع كده، فحطه جنب المنشار عشان ما كسلش. فالموضوع بيبقى سهل. بعد ما بخلص اتعودت خلاص ان انا بشيلهم هنا، عشان الواحد بيكسل بصراحه. وممكن نفس الشيء طبعا المنشار بيجي بالعصيان بتاعته، بتتحط في حتت سهله ان انا وبقيتهم حاططهم عندي تحت هنا. نكمل هنا على بواقي الخشب برضو، بواقي الخشب وبعض الاجهزه كده اللي انا بستخدمها. هنا عندي المناشير اليدويه، المنشار الياباني، وعندي كذا حته الفلاش. وهنا عندي الجزء بتاع المقاييس، بصراحة بستخدمهم كتير جدا. يعني من كل انواع الحاجات اللي انا بحتاجها في المقاس، من اول المقاس بتاع ترابيزة المنشار الجيج ده ممتاز بصراحة. فاريتاس ده من الماركات العظيمة. عندي هنا برضو نفس الحاجة، عندي الساندر. هنا عندي أجهزة القياس بتاعة رطوبة الخشب. فلو اتكلمنا بقى برضو على الموضوع بتاع الفرنش كليتس، خلي حد يمسك معايا. الفرنش كليت زي ما بقى فهمتكم ان الحاجه بتتشال، انا بعملها ب 45 درجه، وهنا حاطط كل الحيطه 45 درجه. فكل اللي انا بعمله ان انا باجي وبغير مكانه بالطريقه دهيت، او بحطه فوق او بحطه، عشان انا بجيب عدد بستغرب كتير. خلينا نبص من بعيد كده على نفس الحاجه. نفس الشيء، كل حاجه معموله، دي كتالوجات كلها بتاعت اي حاجه عندي هنا المسدس بتاع المسامير، عندي هنا صنفرة، وعندي صنفرة تانية. معظم الحاجة اللي أنا بحاول أستخدمها كتير بحطها هنا، بقية الحاجة بحاول أشيلها وأخزنها تحت. عندي هنا بقية الحاجات القياس، صنفرة دبابة، راوتر يدوي، بالإضافة إلى كل الكلامبات التانية اللي موجودة. وده بحمي بيه معظم لو محتاج جهاز بحمي بيها الازميل. وده حته جلده كنت عاملها عشان اقدر اشتغل بيها بعد ما بخلص. الجلده لا غنى عنها في ان انت تحمي بيه الازميل بتاعك او المقص او whatever.
نفس الحكايه ده عندي، ده بستخدمه، ده 2 في 1 يعني بلينر وجوينتر. الجوينتر انا بحاول استخدمته كجوينتر بعد ما جبت البلينر الجديد، فده بستخدمه فقط. هو صغير وبيقضي الغرض يعني بصراحه. البنش طبعا انا بستخدمه دلوقتي، البنش عاده بيبقى فاضي. ده الجهاز بتاع الداف تيل بالراوتر بتاعه. الداف تيل اللي هو ديل اليمامه التعشيقات، شغال على حاجات بحاول ان انا مثلا كنت بحاول اظبطها، بيعمل الموضوع ده هوت. وساعة ما بحتاج ان انا اكبر زي ما قلت عشان الورشة عندي صغيرة، بقفل وبحطها بالطريقة دهيت عشان اكبر، وبيكبر من الناحية التانية كمان. فلما بخلص مش محتاج بروح قافله وقافل عليه، وبيستخدم كمخزن. لو في اي حد شاف اي جهاز عايز يسأل عليه او ياخد رأيي فيه، في حاجات كتيرة طبعا مش هقدر اشرحها كلها، اكتب لي تحت لو عايز تسأل على حاجة معينة وانا ارد عليك ان شاء الله. شكرا ان انتوا شرفتوني في الورشة المنزلية بتاعتي، وما تنسوش تعملوا سبسكرايب لانه ده بيشجعني ان انا اعمل لكم فيديوهات تانية. شكرا.